مرحبا بك معنا. الا كانت هذه اول مرة لك معايا غنطلب منك ترجع الاجزاء اللي فاتوا باش تفهم اكثر. نبداو على بركة الله. النهار الثالث، داكشي اللي وقع لك في الماضي غادي يبقى تابعك، كمل في طريقك للهدف ديالك. الماضي يمكن يكون قاسي بزاف، سواء كنتي جالس شاد كرسي في الدار، او لا كنتي مع صحابك، او مشيتي لبلاصه فين خدام، او لا حتى في فراشك وانت كتحاول تقول راسك في الاخر ديال النهار تصبح على خير. غادي يبقى داكشي اللي وقع لك في الماضي تابعك وتيخليك تفكرو بكاع اللي وقع فيه، غادي يخليك هادشي تبقى سجين في الماضي ديالك. الا عطيتي اهتمام لداكشي اللي خليتيه موراك غادي تطيح في واحد الحفرة اللي ما عندهاش النهاية، وباش تخرج منها غادي خصك ما تبقاش تعطي اي اهتمام لكاع اللي وقع لك في الماضي. انت ما يمكنلكش تبدل اللي وقع، كمل في طريقك للهدف ديالك، راه المستقبل تيتسناك. وإلا كانت هذه اول مرة تتشوف les vidéos ديالي غنطلب منك تشترك معنا في القناة وخلي لي commentaire زوين لتحت، وإلا عجبك هادشي دير like، ما عجبكش دير dislike، وخلي لي الملاحظات ديالك partager مع صحابك. يلا تهلاو في راسكم ونتلاقاو في فيديو اللي جاي.